لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى. ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. يا خير مدعو ويا خير مسؤول
ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله سبحان الواحد القهار. لا إله إلا الله سبحان العليم الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الستار الغفار. لا إله إلا الله سبحان الرحمن الديان. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير.